السلام عليكم أصدقائنا الحلوين. دلوقتي أقدر أقول لكم إحنا تحت زي ما وعدناكم. إحنا في عجيبة من تحت، يعني في عجيبة على الشاطئ نفسه. الجبل اللي صورنا فيه في الفيديو اللي فات أهو، أعلى الجبل قدام منكم أكتر من 40 متر ارتفاع، وأنا هنا تحت على الشاطئ من الداخل. أدي طبيعة الشاطئ من الداخل. بسم الله ما شاء الله تبارك الخلاق. وادي الميه وصفائها ونقاء الميه، وادي كده انا ماشي في حضن الجبل زي ما حضراتكم شايفين. هو ده كده المناظر الطبيعيه الخلابه، المناظر الطبيعيه اللي ملهاش حل فعلا. سبحان المبدع المصور، سبحان المبدع المصور. اهو زي ما انتم شايفين، وادي اهو لون الجبل اصفر، رمال اساسا بيضاء مع الشمس اصبحت صفراء. وادي الصخر، وادي الشاطئ من تحت، وادي الامواج بتاعته. ده برضو ما يمنعش ان الشاطئ ده فيه اماكن للاستحمام، يعني على بعد من الشاطئ في الناحيه الثانيه في ناس شماسي وناس قاعدين وناس بتنزل وناس بتلف. انا بنصح اي حد عايز يحتفظ بألبوم صور كويس محترم يتشرف بيه بعد كده ان هو زار مطروح، يجي يتصور هنا في عجيبة، بيقضي بعض الوقت. وده ما يمنعش ان هو يقعد برضه في اماكن ظل يقدر يقعد فيها، في شمسيات، في كافيتيريا. اللهم صل على النبي. بسم الله ما شاء الله. ده شاطئ عجيبة. قليل من الناس اللي بيجوا رحلة اليوم الواحد، ما بيجوا هنا طبعا لان صعب، لان ده عايز له يوم كامل او نص يوم بأدنى حاجة. فأي حد بيجي يقضي أيام في مطروح فلا بد إنه يجي هنا ويحضر هنا. ناس بتستحمى على الشاطئ عادي، فرحانة بنقاء وصفاء المية. وكمان إن هنا ممكن كمان لهواة الصيد ممكن يصطادوا بعض الأسماك الصغيرة عن طريق طرق متعددة. هنا عند أول الموج ممكن بالصنارة، ممكن يصطاد بأي شيء، شبكة صغيرة، بأي حاجة. والناس هنا موجودين. وادي الشاطئ، وادي الرملة. هو ده شاطئ عجيبة، تحفة من إبداع الرحمن، تحفة من إبداع الرحمن. دلوقتي أستودعكم الله، ونتقابل إن شاء الله في الفيديو القادم بإذن الله في شاطئ جديد وفي أماكن جديدة وفي أحدى معالم مطروح السياحية الترفيهية المحترمة. مع السلامة.